مرحبا بكم في قناتكم نوعة عائشة. اليوم جبت لكم فكرة رائعة جدا. هذا النموذج لقيته في تيمو يتباع، تقدري تخدميه لروحك في المنزل. هذا النموذج ان شاء الله غادي نخليه لكم في صندوق الوصف مجاني للتحميل. اول حاجة غادي نقصوا هذا الشكل. ما في تيمو دايرين الشكل برك ما نحطه لكم هنا في الصورة. هذا هو الشكل اللي دايرين، حنا غادي نغيروا الشكل قليلا. هذا هو الشكل انا اللي عجبني، كاين في الابيض وكاين في الاسود. غادي نحط لكم النماذج اليوم في الفيديو تاع اليوم. غادي نخدموا هذا الاسود، وفي الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نخدموا الابيض ثاني. عنده فكرة ثانية، نموذج واحد اخر، فكرة اخرى، تحضير لرمضان. هنايا ما نخلوش ديك الحواف البيضاء، صاي شوف ما نخلوش ديك الحافة البيضاء كما مباني نخلوها في القص. القص يكون بطريقة مليحة. سمحوا لي الفيديو غادي يكون شوية طويل، ما غاديش نقطع لكم باش تشوفوا الطرق. واللي عندها ما عجبتهاش الفكرة تاع اليوم، عندها اي تغيير تخلينا في التعاليق، غادي ان شاء الله نحط التغيير اللي غادي تقولوا لي عليه، غادي ان شاء الله نديره تغيير في هذا النموذج. باش تتابعونا على قنواتنا الفيسبوك، الانستغرام، عندنا تيك توك، نفس عنوان صفحة اليوتيوب. البنات اللي معنا جداد مرحبا بكم، القدام ثاني مرحبا. متنسوش برك تضغطوا على الزر الاحمر subscribe او s'abonner او اشتراك على الجرس باش يوصلكم اي جديد. هذا هو، انا نبغى اللون الاسود. شوفوا هنايا راه باقي شوية الابيض، نحاولوا اننا نفينوها، ما نخلوش كاع اللون الابيض. هي في النموذج الثاني الابيض يجي الشكل مليح. صافي هذا النموذج اللي تحايدوا اللون. غادي نجيب قطعه تاع كرتون تكون بنفس الحجم. كنت لقوا هذيك قطعه الكرتون اللي تكون بيضاء افضل. انا ما لقيتش هذه القطعة، لقيت برك هذه القطعة. من الافضل انها تكون شكل واحد، ما يكونش فيها هاد الانحناءات. المهم انا غادي نحاول اني نشوف كيفاش يجيني من افضل. ها هو، نعلموا الشكل، باش نقصوه. ان شاء الله رمضان تفوزوا بالصحة والهنا. وغادي نحطوا نماذج كثيرة على رمضان. اي مناسبة مرحبا بكم من نوعة عائشة، تلقوا عندها اي مناسبة، جميع المناسبات نحطوا نحاول اني نقص. نستعمل هنا ال cutter افضل، نستعمل ال cutter. انا هذا هو الشكل اللي تحصلت عليه. خصنا نديروه اصغر. دركا بعد ما قصينا نقصوا هذه. شوفوا هنايا، هنا الا تجي شوية هكا باش من بعد نديرو القطعة البيضاء اللي غادي تعدل لنا الشكل. نقص قليل منها والجهة الثانية كذلك، والاسفل. اسفل ثاني غادي نقصو. نستعمل هنا، نقص هنايا. يجوزكم الافضل انكم تستعملوا ال cutter، هو اللي غادي يسهل المهمة افضل. نتمنى الفيديو يكون واضح، والنموذج قلت لكم مجاني، تلقوه في صندوق الوصف. هنايا غادي نستعمل انا اللصقه تاع pistolet. شوفوا دائما هذه اللي تكون فيها ال défaut ديروها هكا في الامام. نزيد نقص. منا كذلك شونا نصغروا الشكل. هي كتبغوا نصغروا الشكل، عندي واحد الفكرة، هذاك راني نقول لكم نقصوا شوية من الشكل. تبعوا الطريقة بالتفصيل البنات، بارطاجوا الفيديو باش تعمل فائدة. هنايا غادي نلصقه صاي هكا راه مليح. شوف دركا هكا راه مليح. غادي نستعمل bistouri افضل. نحاول اننا نحطه الله يا الله، ولا نديرو بالعكس افضل، نديرو بالعكس افضل. ها هو الشكل تاعنا. دائما انا يديا دائما كيما هكا نخدم بال bistouri، عندي مشكلة كبيرة هنايا. شوفوا ها، شوف هنايا نستعملوا ورقة عادية، نعاودو ندو ورقة كيما هكا، ورقة عادية، ورقة بيضاء. ها هي ورقة، نستعملوا هاد الورقة هذه نلصقوها هنايا ثاني بنفس الطريقة. بصح نديرو اللاصق هنايا في هاد الاطراف البيض. نخدموا القاعدة كي هكا. كيما هاك هادي، شوفوا خرجتينا هاكا، خرجتينا نحاولوا ان نديروا اللصقه هنايا في هاد الحواف منا. ونديرو بهاد الشكل كما تشوفوا هكا. منا صاي منا هنا ثاني في هاد المنطقة. شوفوا هنا ثاني هاد المنطقة، مهم باش تكون finition مليحة. صاي هنا هاد المنطقة، وفي الاسفل، الاسفل ثاني هنايا في هاد المنطقة. مهم هكا هكا نزيد نطلع هذا هكا، نزيد نطلع هذا هكا. خلوه يجف مليح، كي تجف غادي نقصوه. شوفوا في بلاصة اللي عندها باش تغلف هذاك التغليف، هذاك تغلفي هذاك التغليف الحراري وقيله تغلفيها، تجي علامة، تجي شوية يابسة ماشي كيما هنا. نحاولوا بعد ما لصقتها نصبروا عليها شوية، نعاودو نقصو. شوفوا ها، شفتوا كيفاش تجي فينيه، تجي ما شاء الله. الحامل كل وحده كيفاش. انا بانت لي هاد الفكرة هنايا، بعدين غادي نثني هنايا باش يجي هكا كما نقولوا هكا. شوف باش يجي هكا. بصح هنايا خصني ندير له لوحة، ماشي لوحة قصدي كرتونة، نديرو كرتونة هنايا باش كما نقولوا تخليه مثبت. ها هو هنايا وهنا. ها هو هنا يتبسو مليح، هنا يتبسو مليح. خلي حتى يجف ونرجع لكم. هنا تاني، هنا في هذه المنطقة هنا درنا الثبت، نديرو تاني هنايا في هذه المنطقة حاجة هكا قليله، غير هكا حاجة قليله باش يقعد هكا كما فهمتوني، كما نقولوا يقعد هكا بهذا الشكل. صاي بهذا الشكل غادي انا نحاول اني نثبت هنا قطعه ثانية تاع كرتون. هكا شوفوا صاي دركا راه جاهز. نعاودو نغلفو بنفس الطريقة. اللي بغات تغلفه، اللي ما بغاتش تغلفه راه يبان كيما اللوح. معليش هنا الاختيار كل وحده وكيفاش. صاي ها هو نحطو هذا تاعنا هنايا. ها هو شوفوا ثبت لينا. صاي ها هو نشوفو، ها هو شوفوا، ها شوفوا، ها من الخلف. ها اللي بغات تغلفه تغلفه، اللي ما بغاتش. نمشيو لهذا الجزء اللي كان عندنا هنايا، هذا الهلال، هذا الهلال ثاني نقصوه. قلنا واللي عندها تاع التغليف الحراري دير التغليف الحراري افضل. ها هو الهلال تاعنا. دوك نقلب لكم الكاميرا ونوريكم كيفاش نخدموه. هنايا ناخذ هادو، مش عارفه كل واحد كيفاش يسميها، شوف. صاي ناخذ وحده لصقوها هنايا مع الهلال باستعمال الشريط هذه الكولا، لصقوا الهلال، لصقوا برك الهلال. شوفوا شوفوا، ها نعاود نلصقها ونرجع لكم. انا نتمنى الصورة تكون واضحة. هي لصقت لينا، هي شوفوا كان ملصقه فيها العنب، كنديروا لها هاك، ها تلصق العياره، positif مع ال positif عفوا. هنايا نديرو هذا في مثال فيه رقم 1، وهنا في الاسفل ها هو رقم 1. صاي ها صاي كي نبغوا نحركو رقم 2 نحركوها من الامام للخلف. ها هي رقم 2. صاي شوفوا الفكرة كي جاتكم الفكرة، شاركوا الفيديو الا عجبتكم الفكرة، ما تنسوش like تدعمونا. دوك نوريكم النتيجة الاخيرة.